Salam alaikum, bac informatique. هذا deuxième exercice complexe. سميو بسم الله ونبدأ. Première question, خليك montrer que 3 moins i est une racine carrée de 8 moins 6i. هنا tout simplement باش تعمل 3 moins i au carré يلزمك تلقاها égal 8 moins 6i. Petit b, خليك résoudre l'équation E1 اللي égal z carré moins 5 plus 3i fois z plus 2 plus 9i. هذه bien sûr دلتا وتخدم على روحك. حط في راسك ديريكت اللي راك باش تلقى هذه الريزولتا. دونك بما انه هذه هي دلتا alors الراسين دو دلتا باش يكون 3 moins i. من بعد خليك on déduire les solutions de l'équation E2 اللي égale z au carré moins 5 moins 3iz plus 2 moins 9i. بون هذه جديدة عليكم. دونك خلينا نبداو بالبارتي هذه. نبداو بالبوتيتا 3 moins i le tout au carré تعطيني 3 carré moins 2ab يعني moins 2 fois 3 fois i plus i au carré. هذه تعطيني 9 moins 6i والi carré égale à moins 1 alors égale à 8 moins 6i. Vérifier. Donc تعدو الكيستيون اللي بعدو خليك résoudre dans l'équation E1 égale à z carré moins 5 plus 3i fois z plus 2 plus 9i. اوكي دونك يا جماعة ما تنساوش كالعادة باش نخرجو السيستم باش ما نعملوش دي فوت دو سين. ال A égale à 1 ال B égale à moins 5 plus 3i اللي هي moins 5 moins 3i ناخدوها بالسين متاعها راه و C égale à 2 plus 9i. دونك كالعادة الشهيرة دلتا égale b carré moins 4ac. ال b carré باش تعطيني moins 5 moins 3i le tout au carré moins 4 fois 1 fois c. متنسوش البارونتيز باش تدخلوهاش بعضها في الليسين. باش تعطيني هذي moins 5 au carré 25 moins 2ab يعني moins 2 fois 5 fois moins 5 plutôt باش تعطيني 10 10 fois 3i plus 30i moins b هنا plus 9i carré 9i carré 3i carré plutôt 3 carré باش تعطيني 9 9 moins fois moins 1 donc moins 9. هنا نعمل développement moins 4 fois 2 moins 8 ou moins 4 fois 9i donc moins 36i. donc هنا 25 moins 17 باش تعطيني 8 وعندي لهنا moins 30i و moins 36i يعطيني 8 moins 6i. فاش تفكركم هذه؟ دونك متفكركمش 3 moins i au carré دونك هذه égale à 3 moins i le tout au carré. دونك هذه دلتا alors الراسين دو دلتا اللي هو اللامدا égale à 3 moins i. نحسبو لي سوليسيون تاعنا باش تعطيني moins b معناها 5 plus 3i moins lambda يعني moins 3 moins i le tout sur 2a يعني 2 fois 1. هذه باش تعطيك 5 b plus 3i moins 3 plus i le tout sur 2 tout calcul fait باش تعطيني 2 plus 4i le tout sur 2 اللي تعطيك في الاخر simplifié par 2 égale à 1 plus 2i. donc z seconde égale 5 plus 3i plus racine de delta يعني plus 3 moins i le tout sur 2a. هذه باش تعطيني 8 plus 2i sur 2 كالعادة تعمل simplification يبقاولك 4 plus i. alors les solutions dans C هما 1
plus 2i et 4 plus i. تعداو الكيستيون اللي بعده. في le petit c قالك on déduire les solutions de l'équation E2 égale à z au carré moins 5 moins 3i fois z plus 2 moins 9i égale à 0. باهي يا جماعة on déduire ce qui est sûr باش ترجع الكيستيون اللي قبله. باهي شنو تلاحظ؟ باش تلاحظ اللي عندك لهني سيني بلوس ولات سيني موان. دونك شو معناه؟ هذي مش كايني زد بار، مش كايني ال E1 عملناها زد بار، وهنا كيف كيف كانت 2 بلوس 9 اي ولات 2 موان 9 اي. مش كايني زد بار. يجيو نشوفو كيفاش نجاوب على الكيستيون كيما هاك. دونك عطاني ال E2 هي زد كاري موان 5 موان 3 اي فوا زد بلوس 2 موان 9 اي. قلنا اللي لاحظنا كونه توسكي بارتي ايماجينير راهو سيني متاعو تبدل. دونك راهي هذي إيجالة زد بار au carré moins 5 plus 3i fois z bar plus 2 plus 9i égale à 0. دونك هذي شنو رجعت؟ مش الفورم تاع ال E1، الفورم تاع ال E1. وانا انا عندي لي سوليسيون تاع ال E1 هما z bar égale 1 plus 2i v prime et z bar seconde égale à 4 plus i. Donc les solutions بالنسبة للإيكواسيون E2 déduction هذي ماكش تستحق تعمل حتى calcul égale 1 moins 2i et 4 moins i. Donc بالنسبة للثانية S dans C égale à 1 moins 2i et 4 moins i. كهو نشوفو deuxième partie من l'exercice. Donc deuxièmement قالك le plan complexe est rapporté à un repère orthonormé au UV en donnant les points A, B et C d'affixes respectifs. A égale à moins i, B égale à 1 plus 2i et C égale à 4 plus i. Premièrement, placer les points A, B et C. Donc ناخد les affixes كيف ما هو عطاهم لي. A égale à moins i, le B égale à 1 plus 2i, و C égale à 4 plus i. شفتوا لاحظتوش حاجة؟ ديما السوليسيون نستعملهم هما بيدهم في البارتي جيومتريك من الاكزرسيس. هذا يبينلك اللي انتي راك غاد تخدم اسكو بالصحيح ولا بالغلط. ديجا هذا يعاونك برشا. دونك نبداو. الأ يقال موان زي، دونك هذي الأ لهني الأ. البي 1 بلس اي هذي 1 بلس 2 زي، دونك هذي بي. اي سي يقال 4، عندنا هذي 4 ونطلعو بكعبة هذي السي. بي توا حطينا لي 3 بوان ا و بي و سي وتحصلنا على التريونجل هذا. شنو مطلوب منا توا؟ قالك مونطري كو لو تريونجل ا بي سي ريكتانجل اي ايزوسيل اون بي. دونك شنو معناها تريونجل ريكتانجل اي ايزوسيل، ولا ابليتو كيفاش نبينو في النومبر كومبلكس؟ اول حاجه باش نحسب الديستانس بي سي والديستانس بي ا يلزم يكونوا ايغو. نبداو بها هي باش نبينهم اللي هو ايزوسيل. باش نبدا بالايزوسيل قبل الريكتانجل يا جماعه. باش نحسب ديستانس بي سي اللي قال الموديول دو زد سي موان زد بي ايغال زد سي هي 4 بلس اي. باش نطرح منها 1 بلس 2 زي اللي هي 1 موان 2 اي. باش تعطيني 3 موان اي. دونك لا ديستانس باش تكون راسين دو 3 au carré plus 1 au carré راسين دو 10. نفس الفاصون باش تحسب لا ديستانس
AB اللي يقال زد بي موان زد A منساوش الموديول اللي يقال 1 plus 2i moins i donc باش تولي plus i اللي يقال le module de 1 plus 3i donc la distance AB باش تكون racine de a carré plus 3 au carré égale racine de 10 alors عندنا AB égale AC نستنتجو plutôt مش AC égale BC نستنتجو إنه le triangle ABC est isocèle. En B bien sûr. توا واش بقالنا باش نبينو il est rectangle. B c'est bon. le BC égale AB. توا كيفاش نبينو il est rectangle؟ باش تبين تريونغل rectangle راك عندك قاعدة المفروض الناس الكل تعرفوها اللي هي يلزمك تعمل وعندها اولا اللي AB égale BC يلزمك تعمل ZB moins ZA تضربها في ZC moins ZB بار المفروض تلقاها إيماجينير بور. كان لقيتها إيماجينير بور عارف راهو لو ريكتونغل لو تريونغل اي ريكتونغل. نبداو نخدمو بريتاب. أول حاجة يا جماعة حسب لي ZB moins ZA نخدم كل بارتي واحدة ZB moins ZA اللي هي 1 plus 2i moins i معناها plus i égale 1 plus 3i. اوكي خلوها على جنب. توا احسب ZC moins ZB تفهموا من بعض علاش ZB اللي هي 1 plus 2i باش نطرح منها ZC يعني moins 4 moins i égale moins 3 plus i. donc توا تعمل ZC moins ZB بار. بيان سور كون نحطو البار البارتي ريال نبدلولهاش سيني خلوها كيف ما هي اما البارتي ايماجينير نقلب لها سيني. يعني علاش نخدم هكا؟ نخدم هكا باش نحاول نخليك تمنع مكان لي فوت دو سيني لو ماكسيموم بوسيبل. توا تضرب هذي فوا هذي كان لقيتها ايماجينير بور راهو لو تريونغل اي ريكتونغل. كان ملقيتهاش ايماجينير بور برا ارجع تلقى عندك باز فوت دو سيني. donc 1 plus 3 i facteur de moins 3 moins i تعمل développement 1 في الموان 3 باش تعطيني موان 3 moins i moins 9i وعندي 3i fois moins i باش تعطيني plus 3. نعمل ناخد كل ريخ simplifier باش يبقالي égale moins 10 i imaginaire pur alors ABC est rectangle en B. Et par la suite dans la conclusion ABC est un triangle isocèle et rectangle en B. donc كيف باش نجاوبو؟ باش نحطولو سوا Z0 égale I Y et la solution imaginaire de E3 mais اجا نفكركم ال E3 اكو يقال وفي كل زد من E3 باش نعوضها ب Y donc tout simplement باش نجي نعوض كل زد من هنا ب Y شو اللي عنا
دونك ولا عنا اي فوا اي يجريغو كوب. بون اي يجريغو كوب راهي ايكالا موان اي يجريغ كوب. موان اي يجريغ كوب فوا موان اي باش توليلي بلوس يجريغو كوب. دونك موان عنا دو بلوس 5 اي فوا اي يجريغ كاري. اي يجريغ كاري باش تعطيني موان يجريغ. دونك تولي هذي بلوس يجريغ كاري الكلها. نعمل ديفلوبمون 4 اي يجريغ moins 5y plus 2 moins 9i égale à 0. Nombre de développement égale y au cube plus 2y carré plus 5i y au carré plus 4y moins 5y plus 2 moins 9i égale à 0. هذي باش تعطيني y cube plus 2y carré moins 5y plus 2 plus i الكلها facteur de 5 y au carré plus 4y moins 9 égale à 0. Donc بما انه 2 sommes égale à 0 donc système يعني اما 5y carré plus 4y moins 9 égale à 0 et مش او et لهنا y au cube plus 2 y au carré moins 5 y plus 2 égale à 0. هنا عندي équation de second degré donc باش نخدموها بالدلتا. bon c'est pas la peine delta déjà كنت تلاحظ a plus b plus c باش تلقاها égale à 0. a plus b plus c égale à 0. alors les solutions اما y prime égale à 1 ou مش اما plutôt y prime égale à 1 y second égale à c sur a اللي هي 9 sur 5. ناخد واحدة من لي سوليسيون ونعوضها في الثانية. كان لقيناها égale à 0 اللي نلقاو به égale à 0 هذيك هي السوليسيون تاعنا. دونك عندنا 1 au cube plus 2 fois 1 au carré moins 5 fois 1 plus 2 تعطيني 1 plus 1 plus 2 ولهنا moins 5 égale à 0. donc y égale à 1 واحنا شنو خدينا زيد 0 égale à i fois y donc égale à i fois 1 طلع زيد 0 égale à i. conclusion z0 égale à i est une solution imaginaire de l'équation page نكتبو فيها باهي هنا z0 égale à i et la solution imaginaire de E3. تفكروا فيها والكيستيون قلت لكم راهو واحدة من لي سوليسيون باش تكون لكم هي solution imaginaire في l'équation donc c'est vérifié. تعداو الكيستيون اللي بعده واللي هو الاخراني قالك résoudre dans c'est l'équation E3 mais كالعادة résoudre simple question هذا فاسخل باج هذه نخدمو فيها. donc petit b résoudre donc باش تعمل z moins solution facteur de az carré plus bz plus c égale à 0 وتبدأ تخدم على روحك. نبدأ هذه باش تعطيني az cube plus bz carré plus cz moins a i z au carré moins i b fois z moins i c. كالعادة نخرج نحطو اللي عندهم نفس البويسونس بحذا بعضهم.
A Z au cube plus B moins AI fois Z au carré plus C moins IB fois Z moins IC. هذه نقابلوها بالإيكواسيون اللي عنا. الإيكواسيون اللي عنا شنو فيه؟ نحطوها بكولور آخر. الإيكواسيون اللي عنا فيها I Z au cube moins 2 plus 5i fois Z au carré plus 4 plus 5i fois Z plus 2 moins 9i égale à 0. Donc là, tout simplement باش يكون لك البي plutôt الA هيك ظاهرة égale à I, البي moins AI égale 2 plus 5i و C moins IB هي 4 moins plus 5i و IC يعني égale 2 moins 9i. خرج السيستم ونعمل فيريفيكاسيون ونخرج لي سوليسيون A و B و C. دونك نبداو نختمو. A égale à I, c'est bon, c'est vérifié. B moins IA égale à moins 2 plus 5i. Donc B moins I fois A, donc B moins I fois I je تعطيني تعطيني plus 1 égale moins 2 moins 5i. donc B égale moins 2 moins 5i. نجيب ال A من هنا باش يوليلي moins 1. B égale moins 5i moins 3. نعوض في السي. شنو عندي آخر؟ نرجع للسيستم اللي قبلوش. عنا C moins IB égale 4 moins plus 5i. donc سيني هذي C moins IB égale 4 من هي شنو نخرج؟ خرج اللي C égale IB plus 4 plus 5i. نعوض البي égale I facteur de moins 5i moins 3 plus 4 plus 5i. donc تعطيني I fois I moins 1 fois moins 5 باش تعطيني 5 moins 3i plus 4 plus 5i égale 2i plus 9. donc moins I fois C باش تعمل فيريفيكاسيون. شنو تعمل؟ هذه الفيريفيكاسيون بركرة. moins I C يلزمها تكون égale 2 moins 9i. إجا أضرب هذيا فوق moins I اش باش تعطيك؟ باش تعطيك 2 moins 9i. alors ال A égale à I, et le B égale moins 5 moins 3i, et C égale 2i plus 9. par la suite solution تاعنا شنو؟ l'équation E3 شويلات égale Z moins I facteur AZ au carré اللي هي IZ au carré plus BZ donc نخرج moins 3 plus 5i على برا fois Z plus C اللي هي plus 2 I plus 9 égale à 0. donc هذه vérifier اللي Z moins I égale à 0 ou IZ carré moins 3 plus 5i fois Z plus 2i plus 9 égale à 0. من هنا Z égale à I وهذه باهي. هنا يا جماعة نحطو A ماهوش O. باهي هنا عنا Z égale à I A. هذه كالعادة الشهيرة دلتا باش نخدموها. باهي دونك
B يجمع ال A égale à I. Le B égale à moins 3 moins 5I. IC égale à 9 plus 2I. Alors delta B carré moins 4AC باش تعطيني moins 3 moins 5I au carré moins 4I fois 9 plus 2I. هذي تعطيني 9 plus 30I moins 25 moins 36I وعندي moins 4I fois 2I plus 8. Donc باش تعطيني هنا moins 25 moins 9 ou bon moins 25 plus 9 et plus 8 باش تعطيني moins 8 وهذا باش يعطوني moins 6i. دونك الدلتا متاعنا جاتنا سو لا فورم a plus ib. كي تجيك الدلتا سو لا فورم a plus ib كيفاش تلوج على الراسين دو دلتا اللي هي اللامدا. نعلمكم الميثود. باهي يا جماعة ركزوا لي مليح. وقت اللي تجيك الدلتا سو فورم a plus ib دونك باش تحط له تخرج سيستم تحط فيه x au carré plus y au carré راهي إيجال موديول دو دلتا، وال x au carré moins y au carré إيجال البارتي ريال من دلتا دو دلتا. اي آخر حاجة هي 2x y إيجال لا بارتي إيماجينير دو دلتا. باهي لحقت عربي راهي الأخرانية جوست باش نستحق لها في السين، دونك ما عندي جوست نعرفها، نحب نعرف بها سيني برك. سميو هذه ريلاسيون 1 وهذه ريلاسيون 2. اوكي اجيو نخدمو بالاكزامبل بتاعنا. تنسوش اللي دلتا اللي لقيناها نحنا ايكالا موان 8 موان 6 اي. دونك اكس كاري بلس يكريك او كاري باش تعطيني قلنا لي ايكالا الموديول دو دلتا. اوكي اكس كاري بلس يكريك او كاري ايكال موديول دو دلتا مشو ايكال moins 8 au carré plus moins 6 au carré égale racine de 64 plus 36. هو racine de 100 و racine de 100 égale à 10. باهي x carré moins y au carré قلنا اللي égale البارتي ريال من الدلتا. بارتي ريال égale moins 8 direct égale moins 8 والأخرانية 2xy égale la partie imaginaire de delta اللي هي moins 6i. donc ناخدو كده كل moins 6 حشي بالسين يعني نيجاتيف. alors شنو باش نعملو تو؟ هذه ريلاسيون 1 وهذه ريلاسيون 2. هنا راك باش تعمل 1 plus 2 وباش تعمل 1 moins 2. شنو باهي اجي نفسرلك. la relation 1 plus 2 باش تعطيك اي ركزوا لي لحظة. عندك لهنا x plus x عندك x plus او كاري plus x كاري باش تعطيك 2x كاري وهنا y moins y باش نتخلصوا من y. alors 2x au carré égale 10 plus moins 8 égale 2 équivaut اللي x au carré égale à 1 et par la suite x égale à 1 ou x égale à moins 1. تنسوش اللي هي au carré. توا الريلاسيون الثانية اللي هي 1 moins 2. 1 moins 2 رانا باش نتخلصو من الاكس دونك باش تبقالي 2y au carré égale 10 moins 8 donc plus 8 égale 18. alors y au carré égale 18 sur 2 égale 9. منها نخرج اللي y égale 3 ou y égale moins 3. c'est bon. donc هنا عندك الحق تاخو أكل الرسين دو دلتا اللي سو فورم a plus ib اما تاخو بوزيتيف بنيجاتيف يعني a moins 3i ou moins 1 plus 3i. احسب باللي تحب عليه. راهم هذاما الزوز ce sont les racines de delta. هذاما الزوز ce sont les racines متاع الدلتا إيجالة moins 8 moins 6i. الزوز يوصلوك.
الوغ يا جماعة أنا اخترت باش نخدم بالبيتي دلتا إيكال 1 موان 3 زي. دونك زد بريم إيكال موان بي باش تكوني 3 بلس 5 إي موان راسين دو دلتا موان 1 بلس 3 زي لو تو سور 2 فوا إي اللي تعطيني 2 بلس 8 إي sur 2i. نعملو simplification par 2 تبقى لنا 1 plus 4 i le tout sur i. باش نتخلص من i في الدينوميناتور يلزمني نضرب فوا i من لي دو كوتي. باش تعطيني i moins 4 sur moins 1 كوا يقال هذي يقال 4 moins i. هذي سوليوشن زد بريم. بالنسبة لزد سكوند دونك زد سكوند هذي زد بريم. زد سكوند إيكال موان بي 3 بلس 5 إي بلس راسين دو دلتا دونك بلس 1 موان 3 زي لو تو سور 2 زا. هذم يعطوني 4 بلس 2 زي سور 2 زي simplifié par 2 تبقى لي 2 plus i le tout sur i كالعادة fois i من les deux côtés تبقى لي 2i moins 1 sur moins 1 elle est égale à 1 moins 2i. donc توا خرجنا les solutions نتاع l'équation الثالثة E3. donc استنصي ردوا بالكم تنسوا أكل i الأولانية et 1 moins 2i وعنا 4 moins i. هذاما لي سوليوشن دو E3. ما يا جماعة هكا نكون كملت معكم l'exercice 2. فما exercice آخر راني خدمته تنخلي لكم اللين متاعو في الديسكريبسيون تحت الفيديو هذا كنت تحبوا تمشيو تتفرجوا فيه. وبالنسبة للي غاسين اللي خدمناهم توا الميثود هذيا بقدرة ربي نهبط لكم فيديو لي 3 ميثود اللي تحسب بهم راسين دو دلتا. تنساوش تعملوا جيم وابونيفو وبارتاجيو الفيديو مع اصحابكم ولاد كلاسكم وناس كل. هاي سلام، نتقابلوا في فيديو جاي.